انت هتقبر تخليها degree apprenticeship دبها له وسوون فيديو جيرا له تيك توك يقريتها حبتنا فيديو صريحه كميجا كام apprenticeship كم تأتو كسب ماسترز كم تبتصح بوغيركا حجزي انتاي مالوتيو اب حدا كامباني تساتي دوليو مويا انتاي مويا تدلنا ابنت جرافيك ديزاين يعني حجي ابكم ودسورحو كامبانيتات انت كتبلهم يا خيدام انا اسمساهم apprenticeship كقبر بافقود لي apprenticeship نخدقبر GCSE ماتس and English راح نحطوها اوكي حجي مسكدد انت ما تيجي apprenticeship حجي مساهم كسرح تبلهم حجي توفر كم سبعة ساعات ساعتين هو في راس ساعات حمشة تود مساهم تحجزهم توعل كتحجزهم توعل مساهم كأني مولو دوما زي كفلواني قلنا اشتينا شهي هو أنا شهي أنا التوبساي هو مالتي اتزترفقن certificate هو حجي level 2 إذا دلوا أنا GCSE كم level 2 تحسب مساهم صريحة قدم level 3 هو أم certificate بتحرقوا level 4 حجي قدامي عامة university وحالي فكسرهم كتفلتيات خاني level 5 كلاي عامة university level 6 سالسة عامة university masters كاني level 7 حجي مزم كامباني زيهم عند حد أدمت إلى 4 عامة مساهم كتسرح داليا كابزة لا تجميرة ناي ماستر certificate ون هواي هولهم حجي نوعو يكاس بوينت أيقلياني اوكي هو زي أحنتي كالي أيتي open university بحالة سوون فيديو سريحة على تيك توك إتي يلهو open university أنت هتقبر تقول ناي نتس عندي GCSE لازم لو واحد جي up to open university أتو ما كلتا ويب سايت يدلو ناي open university تحدى كيفيل كاتم مهارو تحدى ناي نتس كلتي أنت فيديو على تيك توك يلا واحد رهبي يعني أبتا ناي نتس أتيا كلتي يوم ولا حوقي أبتا ناي نتس أتيوم زخون كورس ناي ماتس وينا إنجليش وصول حجيت ماتس وي إنجليش كورس كم level 3 حسب على كم A level حسب على اوكي كاو مس وصلوا تو اوبن يونيفرسيتي كورس حجي كابتا زلاتهم GCSE تانا اوبن يونيفرسيتي وسيختا من الوقت الله يونيفرسيتات بعال متروبوليتان زبحالا حساب حجي لوادين يلوان الله قلل دبلا كتاوتو قللتي حجي نعن بوتات غيرومون قال من قد تفوتون صبغي انا كن نحرف صراحه عالم صريحه خوينا حطري apprenticeship يزبلصي هاي صراحه عالم سلازل حجي فول تايم سلازل كذب على سلازل صراحه تجمروا تلاقيكم كومبليتلي صغير منتاليتي يومي غير حجي 5 pound per hour كفلو قيمة تلك حجي عفرنش بكتاتو كتقبل خدات عمي بينها تقمت حجي داخلتها تقمت بينها مسبرة تقمت things get complicated شو جين كومونديو حجي انتاي مسيلك زي مجمريا حب سكول كوردو خلو منتورين يقودي لهم نيرو علي ما ليزو لهم لحق بزعبات صباح دزاربهم حج شعو انا تزخون نير خمس حج جزيره خيبه حطري علوني قلعت حبشه مسايكم مهارو سدر امام صينهم قانقا بزح ديك قالدلو حج نعهم مستناتنا نورمال تمرت هينقتهم تنمحنا نمهرهم قعت بعد انجليز ويلدم دعابيهم كابهم حج فليا بيلنا بينهم ممهر قبر لهم الله مالتي قن تاي دبلهم كلهم بحج قال يوم تينيجا كوينهم كلهم حدي بحالتهم اذا 10 كفل 10 حرف دقاتو قلبت اللوم عركة هاجميرهم يوم تيك توك أكاونت اللوم أحنقول ما بتمرتي لنا حجي كلهم بلومي حجي حف تقول لهم راح بعد الإنجليز مسيهم وسأل لنا قل صباحا كنت نايت أرجع كتسري وهمان قبلكم السيرتيفيكت صباحا كنت دعبهم مسكتكم مسائهم دات سلمة إذا خيل إذا كل دمس أنا قعدة نزخت بليهم كاب حجي تهاويكم كم تجبروا زي السيرتيفيكت زي محسكم ما متو شعور صباح كم زنات من تهلوكم يدو لهم حج حوات كم عندها قولي لاتهم نيرة حجون تهونه جنا عسرة ملأت ندل حبتخي والعسرة عمت كوينا تقطوا جنزب صباح نقول قال 3 عمت كوينا حتى عسى مهانو فلت الله definitely كوميز أنا المخران دي بزوج نجار دي المخران حج حسابات غير بق أنا مهاري زلي كملسي زلي تخجبر دحال قرط أنا علاقة إذا كنت زلي حكي على دحال إذا guidance كاب early age لزينة very difficult دحال كتمرسون لدحريت طيب يا مسيلكي أنا انتهي بالمسيلكي كسرح خال كيسرح جن ولا بتمرتنا إذا عاد زمهرهم قلت له ويا بسكندر سكول الله ويا بكولج الله كنت عارف قد ما يدمهر كاب عسرت حدا عموتهم كشاب عكفلي كسب 10 شمونت أدميهم تم قاليهم جنا GCSE اللي بتحضر لهم قاليهم كأن تريفهم بدهم بدلوهم حجي ولا تم تريفهم بدهم بدلو ما بزحتهم حدا يتمنتالتناتهم حجي بس على مثلا دبل بالمسألة حسابي تدكم قلنا حبتهم طيب ليا حراي حجي سينجل كونكي كنا زعتها ولا كي بينها تخاريخ أمتي apprenticeship أيضا له قال 3 عامات مسكونكي تمرئها دخلت قلت كوني شعو إذا تسرحي هذا الصراحة تسرحي تقنها الدول عامات كونكا يتعمل كاني
دحراي كا ماترنتي ليف مسكدت حدا عمد كتملس كلا توم دسرحوا ابز ولا بحق افكرني جن بتقرني حنزار مخالينا نحقر عوليتك عرفك كتملس كلا خنت يام دحاسبو زي احد صادق ولا اخوينا ولا احمي مني ولا عصمي منه كتبسي كم تناقر ما يسرحلنا نايلهم تابوتا نخال توهيبات صنحك حجكم قاطمي كم زاب زينا نسمعوا كل جزء نقري انا حتغي قال 3 عامات مسكونكي ادو قلعت مسكونكي ندحر كاب سراح ابكيركي ما الله صبو الله نحرا قطام حدار ديت عامات بينخي سينجل مام كون كاون كنت قلعت سراح دي بالختر تخليها كاب كومو جن حجي تدري خمس حوات كتامت مسحواتها كنت ما تخليها ابكشنا دك استبيا ابكشنا دكسي قلت كواليفيكيشن ام صيت شو صباح نقول قال 3 عامات مسكونكي انت هنا صبو سراح لكي منغست بروتكت الجبر سراح مسل دلو ولا قلع حريسكي بمسل كتحلوي كابو حليفو ناتك بيزنس تخفتي الله بزح نغرات انا دسه مستقلت حج تدا تمال دحالفكو اتكام تمرتي ግን ሕጂ have so much freedom so many choices مالتي اوكي سو ني حبتخي كمزي انا حق زربا دحاني حيلو مينتم قلعت يسمبو دمي حيلو مي اي فلطاني حتى خمر تفلطاني سنه سرعه جبر برفاني ግን بتنا احد عمت منجدي صباحن غهون ولاد አሎ حدار አሎ ካብ ስራሕ ካምስ ጓጓሎ አጋጣሚታት እንድሕር ኮይኑ አጋጣሚውን بينها ولا احد عبيلو ግዜ ሎ تملستي و3 عامات مسكون شو منغست تملس مالك حساب انه حساب يبليا ترين دي حجي يريع على بتغوار زراب زي يكون بتغوار انا حجي تطور تهلو انا جنا سكول فول تايم ما جمران كن ماستر تقبر على بارت تايم ولا يكون ان دخلتو دام تصاحبوا دك انت وصلتو دام ملسو من تايكو يقبر على مسلك يبلا صباح عندكم from home course إلى دكين تعبان يقرن تعبكم كرير زلوا سوق كفيت زلوا مسائل زلوا معبي زلوا صراحة نخرج كبيرة كم تعمل صراحة دليل زلني يزار باين أقرأ حج قرب يرد على حجي لا سالنا نفسه حجي قلت ليك سخنا الله نقرأ على كذا زي لا مقالو بر ميديت الحجاب لك قبل الله فتينا ده شو يعني قاتني يوكاس بوينتس كذا لا شو هذا قبل حجاب كل إيش تمل استيلاج من السنة إلى حسب جميعاً برحجي يرد على نقرأ ذكر وان عليت على بنت ملتصقنا حنتي أبز أربع جزء بزح نزناتنا كوميونيتي apprenticeship أيدقفوني أبجلجل فيديو تقولي خجاج أخليه university خاطر لهم دقهم apprenticeship أيتقبور خبل كي تجاج وكن من تايهم دبل مبزحة قلعت عسرة حدا جناتها ما بتجي سي اس دي بس حدا لو أنا كوا يو6 فورما كيدني أنا كوا university كيدني دي apprenticeship يحقبر لهم سي نتتمرت شلل بلوه حجكم ما خجاتهم كله university خد كوديهم فتيهم صليكم بلوهم دقهم يزبل نمن تايكلكم ني اتولادن بعد university أتون بتوم دقنا عن university أتو دقهم كاتوهن كفولة كم دي أتو كم community دقنا فتيهم صليهم university خاتو لهم قن ترى لهم football player خنو ترى لهم business خفاتو ترى لهم درس ساعة خنو it's okay جن مهورن بدحريحات whatever خونا لو يزبل نحبتخ يخون كلهم زم عسات شدشته وديقم بتوم دودو بتاع 10 شعب مجن نزيم حكي بلان بي خاتتكم اوكي بلان بي انت تقبر قرب سلبت تبل دحان راح قصو نمبر ولا بابرنتشيب كنت تبل حبتخ جن بابرنتشيب كنت قصنت خليها يوكاس بوينت ايديا really thank you غني لي روزماري you welcome continue what you're doing you're welcome okay ماري باي be positive تبل دلك ممهر راح يكون كن أبدأ كل إخي روزي thank you for everything you're welcome guys ولا بشنا برافو تمدلهم كان حقهم إيه كلاتنا أبسدت مسيحة تعمم الماد مجمريا نقول لي تجدع ولا من أسات لهم ولا أولدنا وداتنا حجتهم حسوينا جلسوا بالله مسبلت وصاي قدام النت تبرر أبدأ مكينة حتسجع كم مكينة أبدينات كتسجع كتسأل فيسبوك تقطوا قلم أول تهون عطفيلنا عم ميك أب بيوتي نايدق موجودارنا أتو كم حجي تبدق دنس أوارق راح قلتيفنا نجمره السمس جمرنا شعتين خون ندحرت مملاس تخبدنا إزي أجيجا تغير كاب صباعي تجمرنيها تغير كاب بساكسس هاي تجمرنيها تغير هابتام دهون يلن مجمرة you put the hard work دحرة success تمتص and حنسب هاديم كلا يتعرنه ودي 10 عامات كلا هذا هدم كلا ودي 3 عامات مسكون كبعت قتيرات صنحك ديك 3 عامات كلنا زي هدمنا لا ديك 4 عامات مسكوننا بقات قتيرات صنحنا سلازي بقوان يحشلنا